إذا التعبير خانك والكلام وأضحى لا يطيب لك المقام، فغادر كيفما لو كنت ضعيفا، ودع ما فات يخدمه السلام. وصافح من تركت وكن سميحا، فذا طبع يجود به الكرام. وإن جافيت فاجتنب اغتيابا، ولا يهويك يا صاحي انتقام. لأن المرء مهما عاش يفنى، ويبقى الذكر لو طال الخصام. وسقم الجسم يشفى من دواء، وسقم النفس ليس له التئام. إذا التعبير